سلام، صباح الخير، واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير. مرحبا بكم على قناتي اعلام سالي dans une nouvelle vidéo. ان شاء الله تلقاكم كامل بخير. اليوم وليت لكم فيديو جديدة نبداها لكم مع الصباح، راهي 10:20، هذا وين نضت. راكم تشوفوا الظلمة، و justement الظلمة هذه اللي تخليني شغل نوض difficilement الصباح tellement ما كاش الضوء. voilà، يعني في الصيف ولا كي تدخل لك الضوء rapidement يعني تنوضي، بصح في هاد la période تاع الشتاء c'est difficile، vraiment c'est très difficile، surtout انا c'est très difficile نوض الصباح. voilà، دوكا قعدت صافي قعدت un moment هكاك وانا نايضه، حكمت التليفون، شفت شوية يعني شوية فيسبوك، شوية انستغرام، شوية واش كاين كامل، ودوكا درت شوية courage وراني نايضه نحل شوية تواقي. لك اليوم c'est une journée تاع المطر تاع الشتا وكامل، ما كاش la neige. voilà، ما عنديش بزاف صوالح نديرهم اليوم، وانا ما راحش نخدم، راني في الدار. دوكا حنشوف العشاء، طيبتو البارح، يعني العشاء تاع اليوم طيبتو déjà، الفطور تاني طيبتو، يعني حاجة تاع طياب ما عنديش. possible ندير برك هكا حاجة تاع dessert ولا حاجة تاع كيك ولا بسبوسه ولا مانيش عارفه pour l'instant، ونحي كامل هذه la vaisselle. بصح قبل كاع هذا الشيء راح نروح نشرب قهوتي باش نوض، ومن بعد نولي لكم. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 وقهوتي البنات، انا ال week-end نحب نشربها قدام la télévision، نحب هذيك la période تاع الصباح نجوزها toujours قدام la télévision، نشرب قهوتي بعقلي، نشوف واش كاين في التلفزيون، نشوف شوية واش كاين في اليوتيوب، يعني نضرب الطاولة هكا باش نقدر نوض ندير شغلي. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나. وهنايا مور ما كملت القهوة تاعي، نضت نغسل la vaisselle اللي كاينين، غسلت هذيك اللي نحطو فيها la vaisselle، وغسلت يعني كامل la vaisselle اللي كاينه. صراحة انا نغسلهم في الليل، mais راجلي يخدم تاني في الليل، donc ديما كاين طبسي في الليل تاع la vaisselle، parce que هو ياكل على 4 ولا 5 تاع الصباح كي يجي اللي يتعشى باش يرقد toute la journée ولا une demi-journée. donc ديما كاين la vaisselle في الليل، يعني ما كاينش كيفاش نغسل كلشي في الليل، donc ديما كاين شوية صباح. والكاس تاعي تاع القهوة، comme d'habitude. voilà، هذا ما كانش بزاف. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가. 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. وهنايا juste باش نقي ال four تاعي. هنايا كان بزاف بنات سقسوني على الطريقة اللي يعني نستعملها باش نقي ال four تاعي. شوفوا ما كاش طريقه محددة. ال four هذو اللي عندهم la plaque، les plaques هذو شوية صعب في التنقية تاعهم، ولازم توقفي عليهم بزاف باش يقعد لكم propre. كيما تاع الفوقانيه انا نغسلها كل يوم، vraiment كل يوم. كيما نغسلهاش في الليل نغسلها الصباح، يعني في الليل نقصلها هذيك الزيوتي كي نطيب فيهم، بصح الصباح نقيها بالطبع. ومن بعد les produits، كاين بزاف les produits اللي تقدروا تستعملوهم، ولا حبيتو après ندير لكم vidéo spéciale pour ça. D'ailleurs دوكا راح تشوفوا انا كي كنت نقي كاينه une tache ما حباش تروح لي، وزدت درت لها ال produit هذاك une deuxième fois. قعدت نحك فيها، مانيش عارفه c'est quoi، قعدت نحك فيها بزاف وهكاك وما راحتليش. وكان تشوفوا هنايا وانا راني نقي كاينه des taches هكا يبانوا لي من بعيد. Donc هنايا رحت جبت عندي un produit واحد اخر، vraiment هذا c'est un produit très cher و 100% biologique. يخدموه بال هذيك ال noyau تاع les cerises، يعني الحبة تاع la cerise هذيك اللي كاينه في الداخل، يخدموا به هذا le produit. Il est trop cher بصح ينقي très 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 bien، يعني n'importe quelle tache عندكم في الدار يقدر ينقيها لكم. انا هذه عطاته لي وحده نخدم عندها ولا خدمت عندها من قبل، عطاتهولي وخبيتو هكاك نديرو غير vraiment pour les urgences، يعني كي يكون عندي une tache هكا كبيرة ما تنحاشوه لي هنايا دوكا راحت. Sinon التنقية تاع tous les jours نقيها عادي ونمسحها كل يوم هكاك باش ما تراكمليش، بصح مهما تنحيها يقعدوا ديما des taches هكا يدوروا. Même si ديرها ال papier، des fois نديرها ال produit تاع التواقي، بصح ما تقدرش تنقيها 100%. Le plus important c'est que تنحيو لها le gras هذاك اللي يلصق، parce que chaque fois تعاودوا طيبوا يزيد يلصق لكم اكثر. وزدت تاني فرغت هذا القجر ولا اللي نحط فيه المغارف وكامل، chaque fois يتوسخ لي مانيش عارفه علاه، فتت تاع الخبز، مانيش عارفه، parce que هنايا في هذا البلاصة اللي نسخن الخبز ولا كي نشرب قهوة الصباح ولا عندي غير هذا البلاصة الصغيرة ندير فيها، مانيش عارفه est-ce que مانيش نغلق bien القجر هذاك ومن بعد يدخل لي الفتات ولا مانيش فاهمه صراحة، مانيش فاهمه كيفاش يتوسخ لي. Donc chaque fois يكون عندي هكا الوقت، نحي كل شيء ونقيهم ونعاود نرجعهم. وهنايا البنات بعد ما كملت قلت نحكي زعما ال balai، نجوز شوية ال balai كامل في الدار، وحشيت روحي حوايج واحد اخرين. قلت puisque راح نجوز ال balai استناي نحي قبل الطابيات، نحي كاع الشعر اللي كان في الطابيات، شغل ما جاياش نجوز ال balai بلا ما نحي هذو، ما جاياش. دوك نحيت كامل الشعر اللي كاين، ماشي الشعر الوسخ هكاك اللي كاين وانا شعري يطيح. Donc نحيت كامل واش كاين في الطابيات. من كي كملت الطابيات قلت نجوز ال balai. Donc جوزت ال balai نحيت كامل واش بقى الفتات، مانيش عارفه، نحيت كامل الفتات. Donc انا نجوز généralement بالسمانه ماشي كل يوم صراحة، ما نكذبش عليكم، انا مع الخدمة وكامل عندي une fois par semaine نجوز ال balai و l'aspirateur و la mop، نديرهم كامل في النهار. Mais اليوم زعما قلت ما نديرش la mop، نريح ça fait longtemps وانا نهمبر نخدم نخدم نخدم، قلت هذا اليوم ما نديرش. Finalement درتو، يعني هكاك على بالي ماشي غير انا، نتوما تاني هكا كي تبداو شغل ما تحبسوش. Pourtant قلت في الاول ما ندير والو. Donc كي كملت هذاك ال balai قلت خلاص واش بقى لي، دوك بقات لي la salle de bain نزيد نكملها وخلاص. Donc زدت درت la salle de bain نقيتها bien. Pourtant اليوم البنات انا j'ai décidé ندير غير une seule chambre، la chambre الزايدة اللي عندي راهي كارثة، كنت تشوفوها كارثة. Finalement خليتها الاخرانية كامل دوك تشوفوها. دوك هنايا كملت نقيت شوية la salle de bain، la baignoire ما مسحتهاش، la baignoire ما نمسحهاش كل سمانه، نمسحها خطره في سمانتين. Donc هنايا نحيت كامل، يعني هكاك نقيتها يعني بالطبع على الارض وكل شيء. Voilà. وهنا رجعت، يعني ما قدرتش نفيلمي كلشي بالتفصيل parce que تجي الفيديو بزاف طويلة، donc كوبيت بزاف des choses. وهنايا البنات وصلنا للكارثه. واش نحكي لكم، هاد la chambre ولات كارثة اليامات هذو، دوك نفهمكم علاش. اليامات هذو بدات la neige وانا ما نحيتش les bottes تاعي تاع la neige، donc نهار اللي نوض الصباح باش نروح نخدم على 9 هكاك ما فقتش بلي كاينه la neige. donc كي حليت الباب باش نخرج حتى لبست صباطي، خرجت عند les escaliers لقيت la neige دارت حاله، donc مستحيل نقدر نخرج بهذوك les bottes اللي لبستهم parce que كاين même le verglas، la glace هذيك كاينه في الارض، donc خايفة نطيح. donc وليت هكاك نجري، نحيت la valise تاعي وحطيت صبابطي، donc ما كاش عندي الوقت باش نعاود نرجعها، قعدت تما. ثاني حاجة، هاد السمانه ولا شفتو درت لكم vlog ولا فيديو la semaine، السمانه هذه تاع المشتريات، donc شريت des couettes، شريت des choses، donc كامل خليتهم هكاك، يعني ما خبيت حتى حاجة. هاد la chambre زايده، donc حطيت نقول نحط برك غدوه نسقم، نحط برك غدوه نسقم، or que انا كي نولي العشية من الخدمة نجي عيانه وقت الطياب، donc impossible نقيها. donc كل يوم نزيد حاجه، كل يوم نزيد حاجه، كل يوم نزيد حاجه. وعلى كل حال اليوم كي على بالي بلي راح نقيها، زدت حطيت الحوايج تاع اللي غسلتهم اليوم، donc هذه ما فيلميتهاش. هذو تاع شعري اللي كي نغسل شعري يعني نقي، يعني كلش كاين تما، كلش مخلط، كلش مهرود، قعد كامل هكذاك. وتاني كي بدلت la salle de bain تاعي، بدلت الطابيات وبدلت كل شيء، غسلتهم حطيتهم غير هنايا parce que صراحة مازال ما لقيت لهمش بلاصة وين نحطهم. donc à chaque fois يكون عندي حاجة زيادة نحطوها هنا، à chaque fois كما قلت لكم كي تجي العشية من الخدمة ما عنديش الوقت لهاد الصوالح. donc قلت السمانه كي نوصل la fin de semaine نسقم كل شيء، يعني هذا كل يوم نزيد حاجه، كل يوم نزيد حاجة. وكاين هذوك تاع la vaisselle، ماشي la vaisselle، هذاك ال sèche-linge تاني، tellement برا الثلج وكاين حوايج ما نحطهمش في la machine، donc ديما يكون عندي حوايج في la chambre هذه معلقين باش ينشفوا لي. هذه هي. وهذو اللي حطيتهم فوق البونك دوكا هذا وين غسلتهم، دوكا راح نرتبهم ونرجعهم لبلاصتهم. يعني نلقى لروحي سبايب على خليتها هكذا. donc généralement c'est vraiment rare ما نخليهاش d'habitude هكذا، mais كما قلت لكم مع المشتريات اللي قضيتهم هذه السمانه، شغل هذيك اللي تراكمت لي des choses كيما شريت المخايد، donc les anciens المخايد اللي كانوا عندي لازم نجيبوهم هنايا، حطيتهم هنايا باش le temps نخمم لهم واش ندير لهم، est-ce que نخبيهم، est-ce que نحطهم هنايا، est-ce que نديرهم décoration، فهمتوني؟ ما حبيتش نخبي حاجة ومن بعد نعاود نحيها، خليت كلشي هكذاك. قلت دوكا نخمم بعقلي نشوف لهم حل نهار اللي نقعد نتهلا في هاد la chambre، وهذيك هي، هذاك واش صرا. donc اليوم قعدت فيها. هنا تاني سقمت صبابطي، نحيت كامل تاع الصيف خلاص، les baskets اللي بقاو لي تاني كاع رفدتهم اليوم. وهنا حطيت les affaires اللي راح نغسلهم، يعني les pyjamas généralement اللي نحطهم هنايا الصباح كي نروح نخدم، يعني كل يوم انا نبدل البيجاما، يعني الصباح كي نوض نحطو غير هنايا à côté، يعني tellement نجري ديما نجري، ديما ما يكفينيش الوقت الصباح، tellement نحب نرقد. نوض un quart d'heure لازم نشرب قهوتي، لازم نغسل، لازم نبدل حوايجي، لازم نخرج. donc نرمي اي حاجة نلقاها قدامي نرميها، نقولها العشية كي نجي نسقمها، or que العشية ما يكفينيش الوقت وتقعد ainsi de suite. donc سمانه في la fin de semaine تولي catastrophique، mais كيما قلت لكم هاد السمانه زادت عن حدها، هاد السمانه elle était vraiment catastrophique، mais انا ما حبيتش نسقمها ومن بعد نوريها لكم. كنت يعني كما يقولوا شفافة au maximum، وريتها لكم كما كانت، je m'en fous. donc voilà هنايا نقيت كلشي، ودوك نروحو نقو تاني la coiffeuse تاعي. I'm going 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 crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going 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 crazy yeah I'm going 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 crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going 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 crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 I'm going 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 crazy I'm going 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 crazy 무뎌져 버린. 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내. وهنا يا البنات بعد ما كملت كامل شغلي رحت ريحت هكاك واحد نص ساعة في الصالون، كنت نشوف la télé. بعدها نضت باش ندير les tartes. ما فيلميتش la vidéo باش ما تجينيش بزاف طويلة، حبيت ولا حبيتو نديرها لكم la prochaine fois. Donc درت la tarte aux fruits، كان عندي بزاف فاكهة ما حبيتهاش تفسد لي، donc شوية درتها هذاك هكا des tartes، والباقي درتو salade de fruits. 할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니. وهنا يا البنات كملت les tartes تاوعي ودرت لهم شوية nappage من الفوق، جاو يعني بنان. La décoration انا ما نعرفش بزاف la décoration، اسمحوا لي برك. Donc هذه هي فيديو اليوم البنات، ان شاء الله عجبتكم. ولا عجبتكم الوصفة تاع les tartes قولوا لي تحت نديرها لكم. وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. فيديو اليوم عجبتكم، ولا عجبتكم ما تنسونيش بال like ولا تعليق هكاك باش تشجعوني لتقديم المزيد من الفيديوهات. نقول لكم تهلاو في رواحتكم، الى prochaine fois ان شاء الله. سلام. 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야.